السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المباراة تاع المولوديه. احنا الف مبروك المولوديه الجزائر بالتاهل تاعها، تاهل رجولي، رجولي تاع لعابه وصايب، تاهل لعابه بغاو يتاهلوا، لعبوا يعني شوط ثاني رجولي. رغم الحكم كي يولي عندك واحد كيما مول الفيرما تاعنا ماشي يحقروك، يتزوجوا بيك، يعني كصامة عيني عينك. ضربة جزاء خيالية يعلنها هذه صفاقس التونسي، راك تشوف بزاف فضائح دارهم، ماشي واحدة ولا زوج. كنت تشوفوا les contre-attaques تاع المولودية ولا يصفر les coups francs، هو يصفر les coups francs للمولودية، بصح يهرس contre-attaque، يهرس اللعبة، يهرس بناء الهجمة. كاين شوفوا les arbitres كيفاش راهم يخدموا، يهرس الهجمة يهرسها. راك تشوف كيفاش يضرب لك الهجمة، يجيب لك الرقاد معاها. هذيك نقولوا يا ودي نخافوا على انا كي نشوف كيما نخاف على المنتخب الوطني الجزائري. ماشي قضية ما عندناش منتخب، لازم تعرفوا ماشي قضية تاع ما عندناش منتخب. يا الكولاسه صعيبة، يا راك في افريقيا، في اوروبا. فرنسا ذاك العام 2010 qualification تاع coupe du monde 2010، تيري قضبها بيدو، نشحها ودخلها وقال له طلع طلع، قال له واه. كواليس صعاب، كواليس صعاب، كواليس اربعة. تشوف هذا كاساما، هذا كي ولا يدير المولوديه، كي ولا يدير لهم، ولا يهرسهم في وسط الميدان، يعطيهم coup franc. انت mais تشوف تقول l'arbitre والله لا عطاهم coup franc، يهرس لهم بناء الهجمة. راك تشوف يهرس لهم بناء الهجمة، يهرس بناء الهجمة، يهرسها في ال milieu terrain، يبعد en même temps يخلي النادي الصفاقسي يراجع روحه في الدفاع، يتمركز مليح في الدفاع، ومن بعد الخطر يعطيك في ال milieu terrain، من بعد الخطر على المولود على الصفاقسي. راك تشوف كيفاش ولا يخدم. بيناتي مكاش، عيني عينك، بيناتي مكاش، على بالكم بيناتي مكاش، كاع مكاش بيناتي. تشوف كيفاش ربي يستر وصايب. deuxième mi-temps مد كلش، ربي يقدر. يا صاحبي كان يقول لك علاش مع لا لياسما على بالك باللي ما تلعبش finale في بولوغين، لعبت في بولوغين. لياسما وصلت finale، سطيف داتها، العلمة demi-finale، الشلف demi-finale، بجاية finale. يعني ما تبقاوش تهضروا. لا بغيتو ربي، لا بغيتو ربي، surtout لا بغيتو ربي. mais جات الفيرما ولينا نتاليميناو في الادوار الاولى. سنة ان شاء الله بغاو العام اللي فات الفيرما بغات تهرس سطيف، الساس بغاو يقلعوه تاع سطيف، بغاو سطيف كامل يهدوها. يسكتوا ما تبقاوش تهضروا على الادارة اللي فاتت، يسكتوا ما تبقاوش تهضروا. خاطر علاه باغي تهضروا؟ خاطر بزاف اللي راح دروك partie تلعبت، الناس تهضر على ال partie تاع اليوم، كاين اللي رايح يكومونتي يدير كيما هكا. علاش في وقت راه انا تهضر على وقت، هضر على بالك علماء كي يتلاقاو بيناتهم يهضروا على الايجابيات. هذاك راجل خدم ومد الجزائر، مد كرة القدم الجزائرية. راكم عارفين شكون عصابة جات ما قبلتش هذا العمل النظيف، هما طوبات صابوا ما نقي، ما يطيقوش يعيشوا. طوبا ما متلوث تعيش فيه، ما حلو ما تعيش فيه، ما بصح تعيش في المسخ، والماء نقي ما تعيش فيه. هذو طوبات ما ينجموش يعيشوا في المحلو. هذه هي كيف كيف. شوف كيفاش على ديك ما تبقاوش تهضروا على الادارة السابقة، خاص في وقتها. ناس راحت qualifiés وما ولاوش ينحقروا في انت سطيف راح انت تربح في الترجي. سطيف ربحت فمك، سطيف ربحت فم، انت تربح في، انت تجيب تاهل من هذيك طوغو انغولا ولا طوغو، انت تروح تجيب من تيبي مازامبي، تروح تجيب انت التاهل من فماك. راك عارف روحك رجاله، جبتها من فمك. demi-finale جبتها من الفم، qualifiés demi-finale من الفم، مشي هنا demi-finale فم، وال finale دارها هنايا. رجاله داروها هنا، دارت هنا. يعني الشيطانة انت السنة الله يكثر خير، كثر السنة، راهم السنة ان شاء الله بربي الله يجعل يروحوا لأبعد نقطة. نتمناو مولودية، CRB، سطيف، JSK يروحوا لأبعد نقطة ان شاء الله. نتمناو يروحوا لأبعد نقطة. هما المولودية، هما هذه الفيرما تصيبهم باغيينهم يتإليميناو. وين راهي؟ ما ينجموش يديروا مراسلة على المهزلة اليوم تاع كاماسا هذا l'arbitre، ما ينجموش يديروا مراسلة، ينجموا يديروا مراسلة الاتحاد الافريقي، بصح ما كاش، مغضوب عليهم من تحت، مغضوب عليهم من تحت، مغضوب عليهم. انا نقول لكم من تحت مغضوب عليهم، ما يراسلوا ما يهضروا ما والو، خاطر ما كاش اللي يسمعهم. مهزلة تاع الحكام وين شوف، شوف نهضروا، هذه رسالة نوجهها للتوانسة وكلش، استعقلوا شوية، على بالكم ماناش باغيين نوصلوا للحم الحي، استعقلوا صاي، راكم تقباحوا، كملت partie ومنو شيطان. نتوما العلمات qualifiés، العلمات qualifiés في الصفاقس، بالك تعقلوا لها، وصلت demi-finale، وصلت demi-finale، وصلت فماك. حنايا الترجي التونسي لهنا تهدر لي على الادارة السابقة، الادارة هذه الترجي التونسي لعبت هنا قدامنا، تلعب هنا سبوندات الشعب، جاية باش تسبوندي الشعب، سبونداو الشعب normal. Huis clos قال لك مع قسنطينه هنايا، قال لك huis clos. تا الرجالة من الادارة السابقة دار لهم 6 في 7 وجاب لهم قال لهم تلعبوا بالشعب. مول الفيرما مي سقساوه الصحافة قالوا له ديت الماتش تاع عنابه، قال لهم هضره تاع صحة، تاع هضره تاع اعلام يا ودي. قالوا له خرجته، قالوا له خرجت، قال لهم يا خرجت، قالوا له خرجت، الرجالة جابتها هاليكا خرجت، قال لهم خرجت وخرجت، ها قالوا له هالي كول. تشوف كيفاش بعد تجي انايا تهضر لي تقول لي ايه يا partie l'arbitre اليوم الحاج وين راح 2017، هذه partie ما تلعبش 2016، هذه 2021، هذه لعبه 2021 تلعبت اليوم، تلعبت اليوم 6 جانفي 2021، ما تلعبش 6 جانفي 2016. ايه الناس رايحين طق طق، او الادارة السابقة هاو كشا دارت، كيشا دارت، شا دارت. هيا الناس ولا تريفيزي لك les stades، قادر تجي équipe لها تقول لك لا ما نلعبش في السانجوي، يقول لك لا ما نلعبش، ما نلعبش، لعب لي في تيندوف، ايا نروحو لتيندوف نلعب normal، تلعب في تيندوف normal. راك تشوف كيفاش نتايا كنا نلعب، لعبنا finale في بولوغين، في بولوغين وممنوع بولوغين، الناس غالبا تلعب في بولوغين normal، لعبت normal في بولوغين. هيا يجي دروك يقول لك ادارة سابقه، علاش ادارة سابقه؟ هضر على دروك الحقره، راهي الكف راك تدي فيه normal، كيف راك تدي فيه normal، ما كان لا ممثل تاع اتحادية، ما كان والو، الناس كاع ما على بالها شي، الا هي في امورها وحده اخرين كاع ملاهين في صوالح وحده اخرين كاع، تحسب باللي رانا، تحسب باللي ما كاش، ما كاش. هيا مراسله وين راهي؟ ما ينجموش تنجم الاتحادية الجزائرية تراسل الاتحاد الافريقي من اجل حماية للجايه، يديروا soutien للجايه، بصح ما كاش، ما كاش اللي يدير. شكون اللي غادي يدير؟ الناس كاع لاهية، واحد لاهي في عنابه، واحد لاهي في تاع سعيدة، واحد لاهي في تاع قالمه، واحد لاهي في تاع قسنطينه، واحد لاهي في بجاية، واحد لاهي من، واحد لاهي من، ما كاش كاع، كاع ما على بالهمش مساكين، والله ما على بالهم. يسقسوك بالك مازال ما سمعوش باللي المولوديه دارت ماتش، باللي qualifiés، بالك مازال ما سمعوش، بالك مازال ما سمعوش الان. الله يهديكم موتي.